بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام أهلا الغاليات، أهلا، وش راكم، وش أحوالكم؟ أهلا بكم معايا وقربوا، مرحبا بكم. وش نقول لكم، تشربوا معنا قهوة تاع الصباح. هيا ديما نبداو الفيديو بالقهوة تاع الصباح، كما نهار نديرو روتين نبداوه ديما بالقهوة تاع الصباح. وهنايا جيت لميت المواعن. باش نقول لكم، وانا فيا طبيعة ما تضحكوش عليا، كل وحده كيفاه. نصبح نفطر الاولاد هما الاولين، انا ما نحب نفطر بعقلي، كي يفطروا هما ويخلصوا نولي نفطر انا بعقلي. هنا قلت لكم نختلفوا، كل وحده كيفاه، كل وحده وكيفاه عقليتها، كل وحده كيفاه طريقتها. طبعا احنا نساء جزائريات وحده ما تشبه الوحدة. وهنايا تسميت قلت لكم قفطت فرست خلصت غسلت المواعن نظفت الكوزينة وجيت طول مباشرة لل couloir. هذا la routine درتو من بعد ما روحت من كيما نقولوا روحت من توالنا من هذيك الخطوبة تاع بنت عمتي وتاع خويا، شغل نقولوا عرس، ماشي عرس عرس بصح يومين وحنايا. بعد ما روحت الغدوه كنت درت هذا ال ménage، كنت درتو بالسبت لحد كانت القراية. كنت نظفت هذا الباب لانه يحكم فيه الغبار بزاف، هو تاع حطب وفي نفس الوقت تاع تصب النو ولا هكذا. نعقب الحيوط تاع ال couloir تاع ال faïence هذوك ديما نعقبوا عليهم مع التسييق، يحكم فيه الغبار بزاف. قلت نيطوايه، بما انه دوكا راه ولا الخريف الغبار راه ناقص. هنا جيت مسحت ثاني هذا الكادر ثاني اللي راه جاي في ال couloir، ثاني هذا راه يحكم فيه الغبرة ثم ثم، سبحان الله هذو تاع الزجاج تحكم فيهم الغبرة. شوفوا انا قاعدة نمسح فيه ونتخيل المنظر هذا. هاي البنات قلت لكم شوفوا لهنا الماء كيفية الغبار، شفتوا كان مغبره، الغبار قلت لكم راه جا، هو ما جاش غبار هذاك اللي ظاهر او جاي الغبار، غبار جاي مع الجو شغل يهبط، كيما النوك يتصب، سبحان الله. نوضي تلقاي الدنيا مفرشه وراهي partout. هيا قلت نحفزكم شوية، نعطيكم شوية طاقة ايجابية تاع التحفيز، اللي راهي ضرحانه، اللي راهي كسلانه، واللي راهي مع التغليف ومع الكتب. واش نقول لكم، هذوك لا هذوك كسرونا روسنا. وهنايا تميت قلت لكم جيت لهنايا راهي شوفوا، ما تقولوش راهو وسخ والله، هم حاشيكم اعزكم الله الحطب بريشي. قلت لكم الديار هذوك قدام تاع بكري بكري، الحطب بريشي تاع البيبان هنايا. بالنسبة للاخت اللي قالت لي صوري لنا كلش، نقول لك، يا اختي ماشي بخالتكم والله، والله ما بخالتك والله، تقولوا هيد، درقت علينا. لو كان درق عليكم ما نجيش مرة نشارككم، يتفرج فيا ما كاينش غير انت، ما كما نقول لك امه تفرج فيا، ماشي ندرق عليك والله. انا جيت كما نقولوا نصور لك حاجة اللي نمد لك طاقة ايجابية، ما نجيش نصور لك كيما دوك الدار اللي ساكنة فيها الكوزينة ماهيش مخدومة. لو كان نصور لك الكوزينة complète كيما راهي ما يعجبكش، مش مخدومة، مش مليحة. سما من محب نمد لكم انا وين تديو الطاقة الايجابية برك. سما كي تدخلوا تتفرجوا عندي ولا عند اي وحده جربيها من نفسك. انا كي ندخل كاش وحده مخلوقه تنعت هكذا دار هكذا، هي شي دارها حليلها نتاثر بها، مش انا ما تعجبنيش نتاثر بها، سما مسكينه الوضعية تاعها. الواحد يمد طاقة ايجابية برك به نحفزوا بعضنا، سواء روتين نحفزوا بعضنا ولا وصفه، ما عليناش نفكروا بعضنا ونحفزوا بعضنا. وما كاينش دوك نشوفوا الوصفات، ما كاينش اللي ما تعرفش. شوفوا عجايز عجايزه والله غير عجايز نساء كبار دخل للورشات يتعلموا، او نساء كبار قلت لكم عجايز، الله يبارك ربي كبرنا في طاعته وكبار في l'âge، كما نقولوا حنا عجايز من 50 ل 60 وداخلوا للورشات. انا لقيتهم في الورشات يتعلموا في الاطباق، عادي جدا ماشي حاجة عيب. والروتين ما كانش مراة، ما كانش، انا نقول لكم دوك ما كانش مراة ماهيش فحله. المراة العربية بصفة عامة ماشي غير الجزائرية، المراة العربية. بصح حنا من هذه القنوات كاينه، شت انا ندخل قنوات تجي وحده تقولها تزوخي، وحده تقول كاينين بعض الاخوات هما همش يفوخوا. دوك تتفرجي وحده راح تمد لك طاقة ايجابية. كيما حنا دوك صحاب القنوات نديو من عند بعضنا. مثلا انايا كما يقولوها ركن القهوة الصباح، أنا ما كنتش ندير ركن القهوة تاع الصباح. طبعا حبوبتي أمولة الباتنية، حبوبتي تحية كبيرة لها. أمولة دير روتين القهوة، أنا كنت نشوف السوريات ولكن ما بصح عجبتني، معليش استفدت منها، لقيت الروتين تاع القهوة عجبني استفدت منها، ما فيها والو. وهي تدخل عندي ممكن تلقى عندي حاجة تستفاد منها، وماشي غير حنايا، même نتيا دوك في المنزل تفرجي فيا ولا بالك انتيا تكوني عاجزه، دوكا كي حابة تسيقي وكي عاجزه كي تتفرجي الفيديو تاع الروتين راكي تنوضي. انا مجربتها من نفسي، نهضر على نفسي ما نهضرش عليكم، كل واحدة والطباع تاعها. نتفرج وحده ديرت وصفه وتعود حاضرين لي الحوايج، والله كي تخلص كرديهم. الشتا مش حاضرين، كي تخلص تشريهم والله ما عندكش كرديهم وتنوضي ديريها. يعني قلت لكم نتحفزوا من بعضنا، نتحفزوا من بعضنا فقط. هذه هي يعني القنوات، ماشي جاية وحده تحل قناة نعت لكم كيف راهي عايشه ولا كيف راهي دير. هي نتحفزوا غير من بعضنا برك، نديو الطاقة الايجابية. تشوفي المشتريات par exemple وحده شرات حاجة انت ما عندكش وكانوا حاضرين لك تجيبيها ولا تلمي لها خاطر اخرى تشريها. هذا ما كان، يعني ما نكذبش عليكم، نفيدوا بعضنا وننصحوا بعضنا. هنا قلت لكم سميت ضربت فيها الله يبارك واش نقول لكم كوكوطه تاع عيش. وطبعا انا كي نشوف القصعه هذه ونشوف العيش يا خوتي نتفكر ايام زمان. انا كي كنت عند بيت شيخي كنت انا والعجوز ومرت سلفي، ربي العجوز تاعي ربي يرحمها ويوسع عليها، مش مرت سلفي، المهم مرت سلفي ثاني تسمعني. المهم تحية كبيرة لها. كنا نشوفوا هذا القصعه تحية كاملة، شوفوا نسا سلفي تحية لكم كامل، الله يعود ثاني غيظهم الحال يقولوا لك هاي تحية وحده وخلاتنا حنا dédicace لكم الكل. الله يبارك عندي بزاف ماشي وحده وزوج. المهم نحطوها في الصالو وندورو على القصعه هذه، وفي نفس القصعه هذه يا والله ويجي واحد العيش. شوفوا يا نديرو انا يا ديرو مرت سلفي، يجي واحد العيش يهبل. بصح شوفوا ذاك الايام راحت. المهم تميت خلصت صليت الظهر وخرجتكم، قلت نخرجوا ندوروا شوية، نخرجوا من الجو تاع الكوزينة وتاع التسياق. طبعا يعني انا فيا طبيعة ديما الاكثرية نخرج العشية، الصباح نخرج غير كنعود رايحة لطبيبه ولا ضرسه ولا كيما نقولوا حنا حاجة هكا مهمة. بصح الاكثرية الخرجه تاعي ديما يعني هم اللي تلاقاو معايا ديما يقولوا لي لا تشتي تخرجي العشية، نشتي نخرج العشية. الاولى العشية كتلقاي الدعوة فارزه، تلقايش الغاشي بزاف. والثانية من الامر الدوري كيما نقولوا حنا في راحتك. والثالثة تفرزي حياتك، تنظفي دنيتك، تسيقي، كي تجي تروحي العشية. انا فيا طبيعة يعني كي نروح نلقى الدنيا مفروزه نظيفة، نروح تما غلبانه من هذيك الخرجه ندير غير لقمة تاع العشاء، نشرب قهوة ندير لقمة تاع العشاء وخلاص. بصح ماشي كي تخلي دنيتك مرويه الصباح وتخلي قش الفريش كيما راهو وتخلي سينيه القهوة كيما راهي، وما نعرف اذا كان خليتي الماعن تاع في الليلة. هيا راني نقولها لكم، كاين انا واحدة منهم ساعة ساعة نخليو الماعن تاع في الليل، ما نكذبوش على بعضنا. ثاني تجي تلقاي الدنيا لاصقه، ما تلقاي منين تبداي. شوفي هذيك الخرجه تسماط لك، صدقيني غير تسماط لك، تولي لك كرهت، تقولي لو كان غير ما خرجتش. قلت لكم ونجي نلقى دنيتي نظيفة. هيا تميت جيت لهنا ندورو شوية. طبعا هنا راه منسى يعني ما صورتش كلش، ندير لكم جولة خفيفة. ما كاينش دوكا اللي ما تعرفش الماعن وما كاينش اللي ما تخرجش، حبيت يعني كيما قلت نزيدو نشلو عينينا برك شوية. هيا المهم هنا قلت لكم الاواني الذهبية ما كانش اللي ما شراتهمش وما كانش اللي ما حطهمش في دارها، سواء الرخاص ولا الغاليين، سواء الرخاص الغاليين طبعا شريناهم الكل. وش نقول لكم الاواني الذهبية ثاني كي تشريهم وتخبيهم صامته، والله غير تشوفي ماك تسخفي ساعة ساعة تقولي نجبدهم، ومن بعد كي تولي تخميرهم يفسدوا وراهم غاليين. يعني كل خطره اللي تعود عندها اي تشري كلش واجد، واللي تعود ما عندهاش تشري كل خطره تخطف حاجة حاجة، تلقاي روحك على فايده. كيما دوك les services نطاحهم ولاو يديروا غير 600، يعني نطاحوا كامل ما همش غاليين. تقدري كما نقولوا حنا تشريهم. والاواني الذهبية سواء المليحه ولا مش مليحة، الغاليين ولا الرخاص، في زوج تاع تخبيه يعني تشفقي عليهم، لانه كنت كثري عليهم راح يصديو. طبعا قلت لكم انا كان عجبني هذاك اللي قاعد كيما شغل طاس شغل بريق تاع الزجاج هذاك تاع يدير 300,000 يهبل يهبل. وكانوا ثاني عجبونا هذو، هاي هذه ما كنت صنعت لكم فيهم، هي تشوفوا الحوايج يهبلوا. اما les garnitures les vases والله ما نروحوا جهتهم طول، ديما نهربوا، انا ما نروحش ليهم نهائيا. نروحوا لمواعن طباصه من الفناجل هذو الحوايج. هذا يدير 140 يهبل يهبل. وطبعا هي حلت وحده، هي وحده لهنا في العلمه، نجيب لكم البلاصة تاعها ونقول لكم عليها. راهي تشلل الاواني الذهبية وتشلل النحاس. هي حلت لهنا في العلمه. المهم انا قالوا لي عليها بصح ما شفيتش واش من بلاصة. احنا بكري كنا ندزو الاواني النحاسيه لقسنطينه، يعني ما كانش لهنا ما يشلوش يعني توالنا، بصح دوكا يحلت لهنا في العلمه باذن الله تعالى، يعني نجيبها لكم. هنا حبيت ندخلكم للتخفيضات برك تشوفوا، لانهم ما متيسي ملاح، كاينين اللي يحبوا يشريو يخبيو لولادهم، كاينين درنا جولة يعني. وهنايا واش نقول لكم، كانت هذه هي المشتريات تاع ام انور. لهنايا شريت هذو عجبوني تاع مصر، هذو النوعية دوك اللي يطيحوا وما يتكسروش، هايلين روعه، باهين باهين يهبلوا. هنا كرتونة كيما هكا ب60,000. هنا اللي تقد تحب تشري يعني تشري quantité هكا، عندك مناسبة ولا مليح بزاف cute باهيين. انا قلت كون نلقى الغرافه تاعهم، يعني لقيت غير هذو. شوفوا يعني روعه، هم في البطاطا تاعهم يعني باينين. هاي قلت لكم هنايا شوفوهم يعني مليح يهبلوا. قلت لكم كاين اللي شريهم كاين اللي ما شريوهمش، كل وحده، وحنا ديما نستفادوا من بعضنا ويخرجوا معايا les plateaux تاع فيفي. انا نقول لهم غير البلاطو تاع فيفي. هيا حبوبتي فيفي، شوفوا لهنا سي انور واش داير لكم، وحده جا لي يديه هنايا، سبحان الله العظيم. هيا نقول لكم الى اللقاء والى الملتقى، ونقول لكم ربي يحفظكم ويعطيكم صحتكم ويهنيكم، واللي عندها امنية خير في قلبها ربي يحققها لها، وقولوا امين يا رب العالمين، والى اللقاء.